Bonjour, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle vidéo sous le titre Relations de base d'électricité. Dans la série des vidéos Relations de base d'électricité, je vais essayer d'expliquer simplement et brièvement l'une des lois qui est non seulement une base d'électricité, mais aussi une loi qui donne la naissance à toutes les machines qui se trouvent de nos jours. C'est comme transformateur, moteur, alternateur, dynamo, etc. Bien sûr, c'est la loi de Lenz-Faraday. Alors, ملي غنبغيو نهضروا على la loi de Lenz de Faraday, on a besoin اننا نهضروا على بزاف ديال les grandeurs physiques, mais je vais essayer dans cette vidéo de donner le principe يعني والشيء اللي هو اساسي اننا نعرفوه في هاد la loi de Lenz de Faraday. Donc, la loi de Lenz de Faraday, voilà la relation ديالو, هي E égale moins d de flux sur dt. La loi de Faraday, c'est E égale d de flux sur dt. C'est-à-dire أن هاد لو موا هادي مرتبطة بلينز. Faraday, la loi اللي حط لنا هي E égale d de flux sur dt. Alors, c'est quoi E? E, une force électromotrice. D'accord. وهذا الرمز هذا بحال ديال المجموعة الفارغة هو le flux du champ magnétique. Le flux du champ magnétique. C'est quoi une force électromotrice? Alors, au départ ديال الفيديو ممكن تعتبر une force électromotrice comme une tension بحال واحد différence de potentiel غيكون عندنا اللي l'unité ديالته هي بالفولت. داكوغ. ممكن نعتبروها بحال واحد لا طونسيون. هاد لا طونسيون شكون اللي كيولدها لنا هاد لو فلو دو شو ماغنيتيك. داكوغ. لو فلو ديال المجال المغناطيسي. الوغ الا بغينا نترجموا هاد العلاقه هادي ديال فاراداي شنو غادي غنلقاو بانه هاد العلاقه شنو كتقول بان التغير ديال لو فلو دو شو ماغنيتيك كيعطينا واحد لا فورس الكتروموتريس. تو سامبلومون شنو ممكن نقول بان التغير ديال واحد المجال مغناطيسي، عندنا واحد المجال مغناطيسي متغير، يعني ما عندوش واحد القيمه اللي هي ثابته، ولكن عنده واحد القيمه اللي كتفاريا لينا، كتبدل لينا. دونك كيولد لينا واحد لا فورس، كيولد لينا واحد لا فورس الكتروموتريس، يعني كيولد لينا واحد لا طونسيون في هذاك لو سيركوي اللي دايز من وسط ولا اللي كاين في المجال المغناطيسي. الو باش نفهمو مزيان غادي نحاولوا نرجعوا للاكسبيريونس اللي دارها فاراداي في سنه 1831. في هاد الاكسبيريونس هادي شنو دار فاراداي؟ غياخد لنا واحد لا بوبين وغادي يحط حداها واحد ليمون، يعني واحد المغناطيس. هاد لا بوبين بيان سور غادي يربط الاطراف ديالها بواحد الغالفانومتر. الوغ هاد ليمون هذا غادي يحاول يخشيه لنا في هاد لا بوبين وسط هاد لي سبير، وسط هاد اللافات ديال هاد لا بوبين. دونك في لو مومون فين كيخشيه وسط هاد اللافات كيلاحظ بان الابره ديال هاد الغالفانومتر اللي هي كانت عندنا في الزيرو كتميل فيغ لا دغوات. اي اوسي نفس الشيء
عاوتاني كيحاول ان هاد ليمون هذا من بعد ما خشاه وسط لابوبين كيحاول عاوتاني يخرجو. كيلاحظ بان الابره ديال الغالفانومتر تتمشي vers لا دغوات، مي منين في ديك اللحظه فين كيخشي داك ليمون وسط هاد لابوبين هادي كتحرك الابره vers لا دغوات، يعني كتعطينا واحد القيمه ديال واحد لا طونسيون ولا ديال واحد الكورون. ولكن منين كيخلي هاد ليمون مخشي لينا وسط هاد لابوبين الابره كترجع لزيرو. مي في لو مومون عاوتاني فين يهبط هاد ولا كيخرج هاد ليمون هذا الابره عاوتاني كتميل نحو لا غوش، يعني كتعطينا بحال الا بغينا نقولوا كتعطينا واحد لا طونسيون ولا واحد لو كورون نيجاتيف. سي لا ميم شوز اننا الا خلينا ليمون وقلنا كنبدلو حتى لابوبين، يعني حتى الا خلينا ليمون فيكس ولابوبين هي اللي كنخشيوها في ليمون كنعاودو نخرجوها، سي لا ميم شوز في كل عمليه اننا كنخشيوها كتعطينا واحد لا طونسيون. ملي كنخليوها مخشيه الابره الغالفانومتر كتبقى في الزيرو، يعني ما كيبقاش عندنا واحد لا طونسيون. اون فوا عاوتاني كنخرجوها كتعطينا واحد لا طونسيون عاوتاني، سي لا ميم شوز. دونك الحركه ديال ليمون ولا ديال لابوبين كتولد لينا واحد لا طونسيون ولا واحد لو كورون اندوي. ما الا خلينا ليمون ولا لابوبين خليناهم بجوج انو بوج با ما حركنا حتى شي واحد منهم، يعني بقاو فيكس بجوجهم، ما كتعطينا حتى يعني كتكون الابره ديال الغالفانومتر في زيرو. ماتنون غادي نشوفوا اون دوزيام اكسبيريونس اخرى. هذه ليكسبيريونس الاولى. ليكسبيريونس الثانيه ناخذوها هنا. في دوزيام اكسبيريونس غادي نحاولوا اننا نعوضوا هاد ليمون، يعني فرض يعوض هاد ليمون بواحد لو بيل، وغيدير هنا واحد لانتيريبتور. Bien sûr, on va faire une bobine. في l'autre côté aussi عندنا واحد لا بوبين، تيكو ان لا بوبين ديال هاد لو كوتي هذا غادي نربطوها عاوتاني بواحد غالفانومتر. وهنا غادي يدير فاراداي un noyau de fer. Alors, l'objectif ديال هاد le noyau de fer هو intensifier le champ magnétique. On va l'expliquer. عندنا هنا une pelle، قلنا هنا واحد الانتيريبتور، هذا غنسميوه سيركوي اكس وهذا غنسميوه سيركوي y. فهاد لو مومون فين كيسد فاراداي هاد الانتيريبتور هذا كيدوز لنا هنا واحد لو كورون. دونك عندنا هنا واحد لو شون مانيتيك، لان اي كورون اون فوا يكون عندنا لو كورون راه عندنا ان شون مانيتيك. هذه شي حاجه اللي خاصكم تعقلوا عليها دائما. عندي ان كورون دونك راه عندي ان شون مانيتيك. بيان سور كي داير لو كورون اللي عندي باش انا خدامين بواحد لو كورون اللي هو كونتيني، باسكو هو خدم بواحد لابيل بواحد البطاريه. دونك عندنا ان كورون اللي هو كونتيني، دونك اوتوماتيكمون راه عندي انا واحد لو شون مانيتيك وسط من وسط هاد اللفات هادي ديال هاد البوبين هادي. دونك عندي هنا ان شون مانيتيك. الوغ فهاد لو سيركوي إيكغيك كيلاحظ بان الابره كتبقى في زيرو، الابره ديال الغالفانومتر كتبقى لنا في زيرو، سيتادير هنا ما عندنا لا طونسيون لا كورون اندوي. مي شنو لاحظ بانه في ديك اللحظه فين كيسد
ولا ديك اللحظه فين كيحل تما فين هاد الابره ديال الغالفانومتر كتحرك لينا بواحد الشكل خفيف. علاش؟ غنحاولوا نشرحوها. قلنا بانه في هذاك لو مومون فين يحاول اننا نسدو هاد لانتيريبتور، شنو كيكون عندنا لانتونسيتي ديال لو كورون اللي كانت هنا عندنا زيرو. في واحد اللحظه فين كنسدو كترجع هاد لو كورون هذا كيرجع عنده واحد لا فالور. ناخذ باغ اكزومبل حنا كتكون عنده 0.8 امبير. الوغ لو كورون في الاول كان زيرو، في ديك اللحظه فين سدينا لانتيربتور غيرجع لنا 0.8. سيتادير من 0 ل 0.8 راه ما جاش لو كورون نقزنا من 0 ل 0.8. بيان سور لو كورون كان كيتزاد بشويه بشويه، يعني بحال في واحد لانستون كياخد 0.1 0.2 0.3 اكسيتيرا حتى وصلنا ل 0.8. غير ان هذا التزايد هذا ديال لو كورون بشويه بشويه كيتم في واحد اللحظه اللي ممكن نقولوا دي ميكرو سكوند. يعني حنا ما كيبان ليناش بلي لو كورون راه انتقل من صفر كتزاد لنا لانطونسيتي ديالته شويه بشويه حتى توصل ل 0.8. كيبان لينا بحال الا اوتوماتيكمون نقز من صفر ل 0.8. مي هو في لا فيريتي نو، هو راه كان واحد التزايد بشكل بواحد الوتيره متسارعه ديال لا فالور ديال لو كورون 0.1 0.2 0.3 حتى وصلنا لا فالور ديال لو كورون اللي هي 0.8. دونك هاد التغير ديال هاد لا فالور في كل لا فالور كانت كتعطينا واحد لو شو مانيتيك، لان قلنا اي كورون فوق ما كاين عندي لو كورون راه عندي ان شو مانيتيك. دونك في كل قيمه هنا عطيني واحد لو شو مانيتيك 0.1 عندي واحد لو شو مانيتيك، في 0.2 امبير عندي واحد لو شو مانيتيك، حتى كنوصل ل 0.8 كتعطيني واحد لو شو مانيتيك، واحد القيمه ديال واحد لو شو مانيتيك حتى هي. دونك كنلاحظوا بان في هذيك لي ميكرو سكوند في هذاك لو طون اللي هو دي ميكرو سكوند راه عندي واحد التغير ديال لو شون مانيتيك. شنو قلنا في الاكسبيريونس الاولى اللي دار؟ قالك اشاك فوا كيبدل الحركه ديال كيحرك لينا ليمون ولا كيحرك لا بوبين، كيلقى بانه كيتخلق ليا واحد لا طونسيون. هنا راه فهاد ليمون راه عندنا واحد لو شون مانيتيك حتى، يعني اشاك فوا كنبدل انا ليمون سيتادير راه بحال كنحرك ليمون، راه بحال الا كنحرك هاد لو شون مانيتيك بحال الا راني كنحركو وسط هاد لا بوبين. دونك كيخلق ليا واحد لا طونسيون. سي لا ميم شوز باش ننتقلوا من 0 ل 0.8 قلنا كندوزو من واحد القيم متسارعه ديال لو كورون، يعني عندي واحد التغير متسارع بشكل سريع ديال لو شون مانيتيك. داك التغير ديال لو شون مانيتيك غادي يخلق ليا واحد لا طونسيون. سي بور سولا انه لاحظ في ديك اللحظه فين كيشعل في ديك الميكرو سكوند فين كيبرك على لانتيريبتور باش يسدو، كتحرك ليا الابره بواحد الشكل اللي هو خفيف، اي ابري كتعاود ترجع لزيرو. علاش؟ لان لو كورون هنا ابري غيبقى يدوز ليا 0.8 غتبقى لا فالور ديال لو كورون كونستانت. دونك فهاد 0.8 غتبقى ليا لو شون مانيتيك كونستانت. داكوغ؟ يعني مادام عندي واحد لو شون مانيتيك كونستانت دونك ما غاديش يولد ليا واحد لو كورون اندوي ولا واحد لا طونسيون. اوسي في ديك اللحظه عاوتاني فين غادي يحاول انه يفتح ليا هاد لانتيريبتور باش يقطع لو كورون، شنو غادي يلاحظ؟ غيلاحظ بانه دائما اون بارل في ديك لي ميكرو سكوند في ديك اللحظه فين كيتحل هاد لانتيريبتور شنو كتكون عندي؟ كانت عندي في الاول 0.8 امبير. دونك ملي غنحلو لانتيريبتور غنفتحو لانتيريبتور غترجع ليا 0 امبير، ما غيبقاش يدوز ليا. دونك ايضا هنا كنلقاو بانه 0.8 نقزنا ل 0، يعني راه كان واحد التناقص ديال لو كورون من 0.7 0.6 0 كذا 0.1 حتى وصلنا لصفر. يعني عندي واحد التغير في الشده ديال التيار اللي كيتم بواحد الشكل سريع ما كنلاحظوهش بالعين المجرده. التغير ديال التيار يعني راه اوتوماتيكمون عندي التغير ديال لو شو مانيتيك. 0.7 عندها واحد لو شو مانيتيك، 0.6 عندها واحد لو شو مانيتيك معين اكسيتيرا. دونك حتى هنا عندي التغير ديال واحد لو شو مانيتيك، وبالتالي غادي يكون عندي واحد لا طونسيون ولا واحد لو كورون اندوي. ايضا حتى في هذه اللحظه كيلاحظ بانه هناك تغير ولا واحد الارتجال
خفيف ديال الابره ديال الغالفانومتر. دونك هاد لي دوز اكسبيريونس فاراداي غادي يستخلص سكون نابيل لواحد لا لوا اللي هو هذا E ايكال دي دو فلو سور دي تي. يعني من هاد لي دوز اكسبيريونس غادي نلاحظوا بانه اشاك فوا كيكون عندي واحد التغير ديال المجال المغناطيسي، اشاك فوا انا عندي واحد المجال المغناطيسي اللي كيتغير ليا، اللي كيتغير كيتخلق ليا واحد لا طونسيون ولا واحد لو كورون اندوي في داك لو سيركوي اللي كاين وسط داك المجال المغناطيسي بحال هكا. بيان سور هاد الطور ديال هاد الحلقه هاد لو نوايو دو فير قلنا هو لانتونسيفي ديال لو شون مانيتيك، انه كيحاول ان هاد لو شون مانيتيك اللي غادي يكون ليا هنا كيحاول انه يخليه مكثف في هاد البلاصه هادي. يعني كي هاد الدور ديال هاد النوايو دو فير انك تحاول ما تخلي لياش لو شون مانيتيك انه يتزلم، وبالتالي التغير ديال لو شون مانيتيك كيولد ليا واحد لا طونسيون في داك لو سيركوي اللي كاين بيان سور وسط هذاك لو شون مانيتيك. دونك اون بو ممكن اننا نستخلصوا من هاد لي دوز اكسبيريونس شنو؟ بان لا فارياسيون du champ magnétique شنو كتعطيني؟ implique كتبوها هكا il provoque ولا il crée la création. هاد لا فارياسيون دو شون مانيتيك كتعطيني واحد لا كرياسيون دان كورون اندوي ou bien ولا ديال une force électromotrice. ou bien d'une force électromotrice. aussi مي هاد لا فارياسيون دو شون مانيتيك شكون اللي كيعطيها ليا؟ اننا قلنا بانه ملي كيكون عندي واحد لو كورون كونتيني راه ما كتكونش عندي واحد لا فارياسيون دو شون مانيتيك. فوقاش كنحصل انا على واحد لا فارياسيون دو شون مانيتيك؟ في ديك اللحظه فين كيتبدل ليا انا لانتونسيتي ديال لو كورون، وبالتالي لا فارياسيون دو شون مانيتيك هي ناتجه الا بغينا نقولوا على واحد لا فارياسيون دانتونسيتي دو كورون. Donc, la variation de l'intensité du courant égale la variation du champ magnétique. Donc, on dit la création d'un courant d'intensité ou la création d'une force électromotrice. يعني ممكن شي واحد غيقول لي شنو هي الخلاصه يا اميمه ديال هاد لي دوز اكسبيريونس ويعني وكثروا علينا لي اكسبيريونس وما بقينا فاهمين والو. الخلاصه اللي ضروري انكم تعقلوا عليها هي هذه واللي كيتبنى عليها هاد لا لوا دو فاراداي وكتبنى عليها لا فينومين ديال لاندكسيون مانيتيك وكيتبنى عليها لي برينسيپ ديال كاع لي ماشين اللي كيخدموا بلاندكسيون مانيتيك. راه هي هادي ان لا فارياسيون ديال لانتونسيتي دو كورون غادي تخلق ليا واحد لو شون مانيتيك فاري، يعني غتعطيني واحد لا فارياسيون دو شون مانيتيك. هاد لا فارياسيون دو شون مانيتيك غادي يكري لينا واحد لو كورون اندوي ولا الا بغينا نقولوا واحد لا فورس الكتروموتريس. داكور دونك سي سا لا لوا دو فاراداي. اي بيان سور هاد لي دو هادشي اللي قلنا هو اللي غادي يعبر عليه بهاد لا غولاسيون ديال او ايغال تي دو فلو سور دي تي. يعني التغير ديال لو فلو ديال لو شون مانيتيك غادي يعطيني غيعطيني واحد لا فورس الكتروموتريس. اي بيان سور
حنا درنا دي دو تي يعني بحال قصنا بها الاشتقاق. دونك الى هاد لو فلو ماتيماتيكمون الاشتقاق ديال واحد لا كونستانت كتعطيني زيرو. دونك باش هذا ما يعطينيش زيرو خاص هاد لو فلو ولا هاد لو شون ماغنيتيك ما يكونش كونستانت، يعني خاصو يكون فاريابل باش انا نحصل على واحد لا فورس الكتروموتريس، على واحد لا طونسيون ولا على واحد لو كورون اندوي في لو سيركوي، في ان سيركوي اللي كاين وسط هاد المجال المغناطيسي اللي كيتغير ليا. دونك سي سا لا لوا دو فاراداي. ماتنون غادي نحاولوا نكسبليكيو هاد لو موان هذا، منين جبنا هاد لو موان وعلاش زدنا هاد لو موان هذا. الوغ كما قلت بان هاد لو موان دابري سكون ابل نقدروا نقولوه لو برانسيپ ديال لينز. شنو كيقول لو برانسيپ ديال لينز؟ كيقول بان لا فورس الكتروموتريس اللي هي هادي لا فورس الكتروموتريس s'oppose à la cause qui lui a donné naissance. Alors je نعاودها. La force électromotrice suppose à la cause qui lui a donné naissance. فهاد لا لوا دو فاراداي هذا عندي E égale دي دو فلو سور دي تي. شكون اللي خلق ليا هاد لا فورس الكتروموتريس؟ شكون اللي عطاني هاد لا فورس الكتروموتريس؟ ولا شكون اللي ولد ليا هاد لا فورس الكتروموتريس؟ اللي ولد ليا هاد لا فورس الكتروموتريس هو هاد دي دو فلو سور دي تي، يعني هاد التغير ديال لو فلو دو شون ماغنيتيك هو اللي خلق ليا هاد لا فورس الكتروموتريس. وبالتالي هاد لا فورس الكتروموتريس غتكون سوبوزي تتعارض. الا بغينا ما عرفتش الترجمه ديالتها اون عرب حرفيا، ولكن كتعارض بحال الا بغينا نقولوا واحد عندي دو طونسيون اوبوزي. داكوغ، هذا يو ا بي وهذا يو بي ا، وبالتالي هاد لا فورس الكتروموتريس كتعارض il est opposé, il s'oppose à la cause qui lui a donné naissance. اذا هذا دي دو فلو سور دي تي هو اللي كريا لينا، هو اللي ولد لينا هاد لا فورس الكتروموتريس، وبالتالي هاد لا فورس غتكون كتعارض مع هاد دي دو فلو سور دي تي، وبالتالي سي بور سولا كنزيدو هنا لو موان. دونك سي سا لا لوا دو Lenz Faraday. Alors j'espère que l'explication pardon, soit bien claire. Merci pour votre attention et bon courage.